السلام عليكم المتتبعين العزاز ديالي، نتمنى تكونوا في احسن الاحوال يا رب. اليوم جبت لكم عرض لواحد الشقة ما شاء الله، شقه جميلة بثمن جد مناسب، جات في موقع روعه الصراحة، جات في احسن موقع في الدار البيضاء. خليكم مع la vidéo من الاول حتى الاخر باش تعرفوا جميع المعلومات وجميع التفاصيل، وما تنسونيش من الدعم ديالكم والتشجيعات ديالكم باش تعم الفائدة وباش يطلع la vidéo يبان للناس، وهذا الشيء اللي كنتمناه هو تعم الفائدة يا رب. مرحبا بالجاليه المغربية ديالنا واكيد المغاربة ديالنا داخل الوطن، ومرحبا بالناس اللي دخلوا جداد القناة. نتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم ونكون خفيفة على قلوبكم. مرحبا بالناس اللي باغيين يحطوا عندنا الشقق ديالهم، مرحبا بكم على بركة الله. هاد الشقة هذه شقه جميلة تتواجد في الطابق الاول، métrage ممتاز، ثمن جد مناسب. على l'entrée كنلقاو صالون تبارك الله كما كتشوفوا معايا، فصالته زوينة. بالنسبة للشميسه راه مشمسه، فيها صالون، جوج البيوت، la cuisine، الحمام. معوداها السيدة في الاصلاحات. انتم غادي تشوفوا معايا la vidéo راه غادي يبين لكم. الناس اللي مهتمين مرحبا، ما عليكم الا تواصلوا معنا وجيو شوفوا الشقة وشوفوا الموقع فين تتواجد الشقة ديالنا. الله يسر الامور للجميع يا رب، والله يسهل على الجميع، الله يجازيكم بخير. ما تنسونيش من الجيمات وال partage القناة مع الاهل والاحباب والاصدقاء ديالكم باش تعم الفائدة، وهذا الشيء اللي كنتمنى. كما كتشوفوا معايا هذه تبارك، هذا هو الصالون تبارك الله كبير ما شاء الله. بالنسبة للشقه راه تتواجد في الطابق الاول قرب اقامه جوهره، تتواجد في اقامه النخيل، قريبه من جميع المرافق، كلشي متوفر، المسجد، الحمام، المدارس، كلشي كاين حداك. جات قريبه للشارع، جميع المواصلات متوفرين وجميع المرافق متوفرين. بالنسبة للشقه كما قلت لكم تتواجد في الطابق الاول، فيها 56 متر، فيها صالون على l'entrée تلقاو صالون، فيها جوج البيوت، la cuisine، وفيها الحمام. السيدة معوداها كاملة في الاصلاحات. بالنسبة للثمن السيدة تطلب فيها 38 مليون، فاللي بغى يجي يشوفها مرحبا، ما عليكم الا تواصلوا معنا عبر الرقم اللي غادي نخلي لكم اسفل الفيديو. الشقة تتواجد في الدار البيضاء اقامه النخيل قرب اقامه جوهره، جات قريبه من جميع المرافق، كلشي كاين حداك وكلشي متوفر، جميع المواصلات متوفرين. الناس اللي مهتمين مرحبا. بالنسبة للشميسه راه مشمسه، وهذه الغرفة الثانية كما كتشوفوا معايا فصالتها زوينة تبارك الله. بالنسبة للشميسه راه مشمسه مهويه، وجات في موقع كلشي كاين حداك، جميع المرافق متوفرين. كنتمنى يا رب دائما نكون عند حسن الظن ديالكم ونكون خفيفة على قلوبكم وكنفيدكم ولو بشي حاجة بسيطة. شكرا للناس اللي كيخليو ليا تعاليق زوينة بحالكم، شكرا لكم والله العظيم الا كتفرحوني وكتشجعوني، شكرا لكم. وراه كاملين كنقرا التعاليق ديالكم، الله يجازيكم بخير، شكرا للتشجيعات ديالكم. وراه دائما كاين الجديد ودائما كاين بارتمات في متناول الجميع ان شاء الله، غادي نشارككم معكم. الناس اللي تيسولوا على الشقة اللي تتواجد في La Gironde راه مازال متوفرة، troisième étage، كاين l'ascenseur، الثمن جد مناسب، صاحبه الشقة نقصات في الثمن. وحتى الشقة اللي تتواجد في اناسي قرب الكترو السلام حتى هي راه مازال متوفرة، 28 مليون قابل للتفاوض، تتواجد في الطابق الاول. كما كتشوفوا معايا هذه la cuisine تبارك الله ما شاء الله زوينة. غادي نعاود معكم المعلومات بخصوص هاد الشقة هذه. بالنسبة لهاد الشقة هذه تتواجد في الدار البيضاء اقامه النخيل قرب جوهره، تتواجد على شارع قرب شارع الحسين السوسي، جات قريبه من جميع المرافق، كلشي كاين حداك وكلشي متوفر، جميع المواصلات متوفرين وجميع المرافق متوفرين. الشقة فيها 56 متر. صاحب الشقة تيطلب فيها 38، عفوا، 38 مليون. اللي مهتم او بغى يجي يشوفها مرحبا. الناس اللي تيقلبوا على برطمات في الطابق الاول، هاد الشقة هذه راه تتواجد في الطابق الاول. والسيدة كتقول الجيران الله يعمرها دار، فالظروف خاصة خلات هاد السيدة هذه تبغي تبيع الشقة ديالها اللي ما ساخياش بها، فالله يسهل عليها يا رب، والله يسهل على الجميع. بالنسبة للناس اللي باغيين يحطوا عندنا العقار ديالهم، مرحبا والف مرحبا، ما عليكم الا تواصلوا معنا عبر الرقم اللي كنخلي لكم دائما اسفل الفيديو. والناس اللي déjà حاطين عندي البارتمات ديالهم راكم عارفين كيكونوا الناس قبل منكم، راه كل نهار كنحط بارتما. الله يسر الامور للجميع يا رب، الله يسهل على الجميع. الناس اللي تيسولوا على البرنوسي القدس، راه مازال كاين عندنا بارتمات في البرنوسي القدس، اللي مهتم مرحبا. الناس اللي تيسولوا على اناسي سيدي مومن اقامه نور سيتي، حتى هي راه مازال عندنا بارتمات. كاين البارتمات اللي تباعوا، كاين البارتمات اللي مازال. بالنسبة للناس اللي مهتمين بحي البركة، تتواجد عندنا شقه في حي البركة deuxième étage، شقه جميلة، métrage ممتاز والثمن جد مناسب، اللي بغاها مرحبا راه مازال متوفرة. بالنسبة للشقه اللي تتواجد في شارع محمد السادس اقامه النصر، حتى هي مازال متوفرة، اللي بغاها مرحبا. وبالنسبة لهاد الشقة هذه، الناس اللي مهتمين بشقق في جوهره، ما عليكم الا تواصلوا معنا وجوا شوفوها مرحبا. شقه جد ممتازة، جات في الطابق الاول، كاين السطح. السيدة تتقول الجيران الله يعمرها دار. وكما كتشوفوا معايا تبارك الله الشقة زوينة، فصالتها زوينة متوله، ما ضيع فيها حتى شي حاجة في الفصاله. كان هذا هو la vidéo ديال اليوم، كنتمنى نكون فدتكم ولو بشي حاجة بسيطة، وكنتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم. ومرحبا بالناس اللي دخلوا جداد القناة، نتمنى نكون خفيفة على قلوبكم. والى اللقاء الى فيديو قادم، نتمنى نلقاكم في احسن الاحوال يا رب.